السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو اليوم نتكلم على آخر فضيحة اللي صرات في حفل بلال الصغير. قال لك الحفل حضروا فيه عائلات، يعني حفل عائلي، والغناء غناء محترم ونقي. وحسب ما تم تداوله في الصفحات التواصل الاجتماعي، الحضور كان حضور غفير، حوالي 30,000 شخص. نشوفوا هذا المقطع ونرجعوا. هذا الشويلة، هذا الشويلة. اشرب اشرب. كما تشاهدون، تدافع للشعب باه يلحقوا على الأماكن، وهذا الأمر نادر ما نراه في المساجد. عليها إذا حبيت تشوف حال الإسلام في تلك المنطقة، انظر للأسواق، الملاعب والمساجد، حينها تعرف حال المسلمين فيها. وهذا اللي شفناه في حفل بلال الصغير، يعني الناس تبع برك، سمعوا باللي بلال الصغير راح يدير حفلة، جاو من كل صوب. تابعوا الفيديو واعطونا آراءكم في التعليقات. انا و la famille تاعي هما ما قدروش يدخلوا من اللور، ونحب بلال الصغير بزاف، شغل غناه يعجبني، تقدري تسمعيه زعما مع la famille مع كامل، تسمى كي سمعنا به اليوم جا Alger، راني من البليدات جيت على جاله. كملوا الفيديو للأخير، اشتركوا في القناة تدعيما لنا فضلا وليس طلبا.